بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أحبابي في الله. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الكا براتيك نتاع لي دو تيب دو روتاج انترفيلان اللي شفناهم في لا سيونس بريسيدونت. دونك نبداو بالبريمي كا configuration du routage interVLAN existant. اولا نحطوا لي دو بي سي تاعنا فوالا كما تعودنا من قبل. نحطوا له une couleur premier PC et deuxième PC نعطوه d'autres couleurs. Voilà. Donc هذا le premier PC وهذا le deuxième PC. Bon هذا غادي يكون تابع الفيلان 30 وهذا غادي يكون تابع الفيلان 10. دونك هنا مادام راه تابع الفيلان 30 دونك غادي نعطوه ادريس 192.168.30.2 وهذا نعطوه لادريس 192.168.10.2. فوالا نروحو نحطو ان كوميتاتور كاتاليز 2960 فوالا ونديرو الربط نتاعنا باس ايثرنت كذلك دوزيام بي سي. بريمي بي سي نعطوه l'adresse اللي مدينا له 192.168.10.2 و deuxième PC كذلك 192.168.30.2. فوالا ابري اش راح ندير ندخل في الكوميتاتور تاعي ونكري لي فيلان نتاوعي. هذا راه شفناه في الحصه الماضيه enable configure terminal وين ندخلو في بريمير انترفاس فاس ايثرنت 01. اول حاجه اش نديرو لها سويتش بور اكسس الفيلان 10. دونك نلاحظوا هنا ان الفيلان 10 مازال ما كريناش، دونك لازم عليا نكري الفيلان نتاعي. نكتب فيلان 10 فوالا ونزيد نكري دوزيام فيلان 30. دونك بهكا رانا كرينا لي دو فيلان 10 و فيلان 30. ابري ندير لافيكتاسيون نتاع لي زانترفاس نتاوعي. بريمير انترفاس سويتش بور اكسس فيلان 10 فوالا وندخلو في دوزيام انترفاس نكزيت انترفاس باس ايثرنت 02 سويتش بور اكسس فيلان 30. دونك رانا كرينا الفيلان 30 والفيلان 10 وافيكتينا هاد الانترفاس افيكتيناها الفيلان 10 وهاد الانترفاس افيكتيناها الفيلان 30. لاحظوا هنا ان بريمير انترفاس و دوزيام انترفاس راهم افيكتين لي فيلان نتاعهم. دونك هنا لو كان نديرو البينغ 192.168.30.2 راح يكون البينغ ماخش يكون عندنا بينغ معناتها باسكو لي دو بوست ما راهم في دي فيلان ديفيرون. بون لا سوليسيون تاع الانترفيلان اكزيستون تسمح لي بمرور l'information entre le premier PC ou le deuxième PC malgré يكونوا في دي فيلان ديفيرون. مي قلنا لازم لنا شاك فيلان يكون عنده اون انترفاس فيزيك. دونك راح نربط الانترفاس 3 بجيجا بيت 00 ونربط كذلك الانترفاس 4 بجيجا بيت 01. فوالا ملاحظه لازم عليا هاد الانترفاس تكون تابعه الفيلان 10 وهذه تكون تابعه الفيلان 10 معناتها يكونوا نفس الفيلان، وهذه تابعه الفيلان 30 وهذه تابعه الفيلان 30. كذلك غادي نمدو الانترفاس نتاع الروتور نعطيها 192.168.30.1
والاخرى نمدو لها 192.168.10.1 كما رانا نلاحظوا. دونك ندخلوا في الروتور تاعنا. اول حاجه لازم عليا نافيكتي هادو زوج الفيلان 10 الفيلان 30. ندخلوا في الكوميتاتور توجور اكزيت، ندخل في الانترفاس فاس ايثرنت 03 وندير لها سويتش بور اكسس فيلان 10 اكزيت. ندخلوا في الانترفاس فاس ايثرنت 04 نديرو لها سويتش بور اكسس فيلان 30. فوالا سوفغاردي الخدمه تاعي. وهذا لاحظوا بلي الانترفاس 3 و 4 راهم افيكتي لي فيلان نتاعهم. ندخلوا في الروتور نو فوالا انيبل نفس الميثود فيه مود بريفيليجي مود كونفيغوراسيون مود اوتيليزاتور كونف تيرمينال كونفيغور تيرمينال. اش راح ندير؟ راح نمد هادي نعطيها لادريس تاعها هذا وهادي نعطيها هذا لادريس. لازم عليا ندخل في الانترفاس هادي اللي هي جي 00 انترفاس جيجابيت 0/0 اي بي ادريس 192.168.10.1 avec un masque de 255.255.0. Voilà. Après, nous allons faire la deuxième interface. Gigabit 0/1 IP adresse 192.168.30.1 avec un masque كذلك 255.0. sauvegarder الخدمة تاعي. كذلك لازم عليا نالومي لي دو انترفاس. دونك نو شات داون بالنسبه دوزيام انترفاس كما راكم تلاحظوا راهي شعلت. كذلك نروح الانترفاس الاولى انترفاس جيجابيت 0/0 وندير لها نو شات داون. فوالا دونك جي الومي لي دو انترفاس نتاوعي سوفغاردي بيان سور العمل نتاعي. بون ملاحظه مهمه اللي هي لازم عليا شاك بيسي نعطي له الجاتواي. الجاتواي شايله هي نقطه الخروج، معناتها هذا غادي يخرج بهذا الانترفاس وهذا غادي يستقبل بهذا الانترفاس. دونك هنا نمد له الجاتواي 192.168.10.1 اللي هي هذه فوالا. وفي الجهه المقابله نعطيو له 192.168.30.1 فوالا. اول حاجه غادي نبينغي الجاتواي اسكو البينغ الجاتواي تاعي راه يمر ولا لا. نمدو 10.1 نلاحظوا بلي راها تمر الاتصال عبر نقطه الخروج. دونك لو كان نديرو البينغ دوزيام بيسي تاعي رانا نلاحظوا باللي المعلومه تاعي في المره الاولى ما مرتش ثم بعد ذلك مرت. بمعناتها الروتور هنا دار العمل تاعه قاعد يحوس على النقطه اللي يبعث ليها لانفورماسيون دار البيرميتاسيون ما بين الفيلان 10 والفيلان 30. دونك لاحظنا هنايا نعاودو ناكدوا عليها ان الروتور راه يخدم العمل تاعه وبالتالي رانا درنا لا كونفيغوراسيون دو روتاج انترفيلان اكزيستون وسمحت لنا هذه الطريقه بمرور المعلومه او لا ترام من بي سي نيميرو 1 اللي راه ينتمي لفيلان 10 الى البي سي نيميرو 2 اللي راه ينتمي لفيلان 30 à travers d'un routeur. Voilà. Donc ملاحظة يمكن كذلك أننا في الكار ريال نستعملوا الكابل كونسول مباشرة باش نكونفيغوري الروتر. نستعملوا RS232 ونستعمل الكابل كونسول باش نكونفيغوري الروتر بهذه الطريقة كيما نستعملوه هنا باش نكونفيغوري كوميتاتور. ويمكن كذلك في الباك تراسر بيان سور أننا ندخل مباشرة في السي ال اي ونبدا ندير لا كونفيغوراسيون نتاعي كيما راكم تلاحظوا كذلك هنا في الروتر.
فوالا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.